بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني قد قرأت ما قزيت من كتابك الذي أنزلته على نبيك الصادق صلى الله عليه وآله، فلك الحمد ربنا. اللهم اجعلني ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويؤمن بمحكمه ومتشابهه، واجعله لي أنسى في قبري وأنسى في حشري، واجعلني ممن ترقيه بكل آية فرأها درجة في أعلى عليين. آمين رب العالمين.